اللهم زادك الله. نعم. وإذا سعيكم مشكور. بارك الله. اللهم زيد. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. سلمنا يا رب. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له إثم